شباب شو اخباركم؟ معكم علاوي ولأول مرة أول فيديو طويل. طبعا اللي يقول ليش تأخرت بهذا الفيديو وما ادري شنو، طبعا يعني صار لي كم ظروف من ضمنهن انه صار لي اسبوعين كانت من هذا الفيديو. ليش؟ انا اقول لك ليش. انا قبل لا اجيب التلفون هذا، انا الحين عندي تلفون، قبل كان عندي ايباد. بالايباد كان عندي مشكلة انه كل ما العب بنص الجيم التصوير يفصل، لو من كم تصوير الفيديو محذوف. يعني طولت هواي عمود بالاخير كل شي ماكو لا فيديو ولا اي شي بقى. فاخر الحمد لله والشكر قدرت اجيب تليفون وهسه ابي العب وياكم. فمثل ما قلت لكم احنا باللعبة على الهارد، شو اوكي على الهارد. يلا بس احاول اختمها باي طريقة، بالطيارة بالهليكوبتر، هي هليكوبتر بالهليكوبتر باي شي احاول اختمها. يلا ليتس جو. يلا انا حاصور الفيديو ونشوف وياكم. وانا اليوم الأول، أول يوم وبسم الله. شوي على الصوت. اللعبة إذا تقدر أسوي نلعبها كل نسخة. والله أنا حتى هو كان سرعات Let's go. أول شغلة Where are you? Do you want to play hide and seek? والله ما ألعب عبد العراق بالنيم عادي. قوة ما طلع اي صوت يا قوة دايركتور فتح العودة. حطك في مسرح I see you. الله بيومك. عشان ما عليكم هسه بالصراحة حقصة بالمونتاج تمثل انه لي حق العب والله في الفيديو هذا. على انك شو موقع
انت خلاص جابك ولا تتكلم بيه والرابع ما قبل الأخير. كم مرة والله ما صحابي ظاهر ما عشان كتير. غابنا والأخير. قول إيه ختم لي من هذا الله وجيت شوف لي بدأ يلعب خلاص كم مرة I see you. كم مرة أخذت Grani. لو يقطع علي لو يقطع هذا عشان وصل الدوم عواج I see you.
هذه مقام إذا عرفتها إذا ما عرفتها مشكلة. I see you. قال من يمي
ابغى حوالي 10%. تمام تقوى. وصلنا لنهاية الحلقة. أتمنى تكون حلقة عجبتكم. إذا تريدون بعد أسوي فيديوهات أكثر شورت أو فيديوهات طويلة بصوتي، لا تنسوا لا تشتركوا بالقناة وصلوا بهالقناة 100 مشترك. هذا الهدف الأول حتى عنا هذا عذاب. أخيرا احنا بسعادة وحنا مرحبين. عجبكم الفيديو؟ إذا عجبكم اكتبوا لي تعليقات.